بارشيد الان متواجد بهالمباراه بروحه وبمحبيه. راح جبار رشيد، كابتن من هيئة حاضره. شلونك حبيبي؟ اهنيك انا والله، والله اهنيك، عاشت ايدك. هذا اخونا كلنا ترى، اخونا وصديقنا وزميلنا. تقرب لي، تقرب لي، احكي لي شنو هاي؟ جبار رشيد. احضر، احكي لي ليش اليوم جايب صورته وجاي؟ جبار رشيد كان يحب العراق، كان يتمنى يصير هيك محفل وهيك عرس بالعراق، خاصة البصرة، لأن جبار كان يموت على البصرة واهل البصرة يدرون. الف رحمه وروح، الف رحمه ونور على روح الجبار رشيد، شاعر احساس، شاعر الكبير. انا اقول لك والله عاشت ايدك واهنيك، اهنيك على هاي الصداقة الحلوة. اقل شيء خدمة جبار. اقل شيء. اقل شيء. عاشت ايدك.